الله والصلاة والسلام على رسول الله. هاي طريق الشيوخ بوفريزي، رانا نلقى قايمين بالتنظيف ان شاء الله، باذن الله ان شاء الله. راكم تشوفوا، شوف اوسخ، الله يسترنا يا اخي. الناس تجي تغسل كرارسها لهنا، تجي ترمي لهنايا، اللي يجي يغسل يرمي قرعه. شوف حاشاكم حاشا لكم، يقدروا يبوشيو لهنايا ال regard هادي. كيما تعرفوا بوفريزي عبالك طريق الوديان، عبالك كي تطيح الامطار يتبوشا كلش، حاجة ما تقعد تمشي، يحبط كلش لتحت، التراب يخرج. شوف تاع ال chantier هدايا، الله كارثة. الناس اللي تجي تغسل كراس لنا ما ترميش القرعة لنا، هاو كاين مكان ترميو فيه، الله يجازيكم. ما كان هيك يقول جا poubelle هيك، حاشاكم وحاشا قدركم. انا قايمين بالمجهودات ان شاء الله، ربي يوفقنا ان شاء الله و نسعاو خاوتنا بوفريز ان شاء الله يعاونونا ان شاء الله، يتعاونوا، كل واحد ينقي ال quartier تاعو، كل واحد ينقي ال quartier تاعو، شوية شوية حومتنا تبقى نقية ان شاء الله باذن الله. كيما هذا ترى راهو كارثة، لازم له trax باش تنحيها، ضرب معها سمانه، نقص ال maximum وخلاص، ربي يقدرنا وخلاص. السلام عليكم.